الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن الله تعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ولك الحمد على كل حال. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقفنا عند قوله تعالى: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. وإذا جاءهم أمر منهم من جاءهم أمر من هم؟ وإذا جاءهم أمر من الأمن منهم من لا تقدم سابقا كلام عن الموضوع. المنافقون من جملة كلامهم أنهم إذا أصابتهم نعمة قالوا من عند الله، وإن أصابتهم سيئة قالوا من عندك، يتشابهوا بالرسول صلى الله عليه وسلم. ومن أحوالهم أنهم يشكون في القرآن الكريم، وجاء الرد عليهم. إيش الرد عليهم؟ أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وهنا رب العزة يبين خصله كأن القرآن نزل الآن، كأن القرآن ينزل الآن. القرآن كان ينزل. اسمعني، هذه الآية كنا منتبهين. هذه الآية تعني أمر عظيم واقعين فيه الناس الآن في الوقت الحاضر، كأن الآية الآن تنزل. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. من صفات المنافقين أنها إذا انتشرت أخبار عن المسلمين في شأن نصرهم أو هزيمتهم أو مشكلة في المسلمين يتكلموا بها الناس، تجد المنافقين ينشرون ذلك بالقوة. عن إيش القصد؟ الزلزلة، ما كذا؟ إشاعة الفتنة في المسلمين واضطراب المسلمين. فكأن القرآن الآن ينزل. تشوف كيف من سياسة أعداء الإسلام، من سياسة أعداء الإسلام إذا أرادوا انقلاب على رئيس دولة، إذا أرادوا انقلاب على رئيس دولة يريدوا يسوي انقلاب فتنة، يعني إيش الشيع من الأخبار؟ الشيع من الأخبار أن الثلثين المواطنين ما يريد فلان. هذا الشيء سمعناه من أنفسنا الآن في الوقت الحاضر. ثلثين المواطنين ما يريد فلان لأن في مشكلة كذا ومشكلة كذا. غالب الناس مساكين، غالب الناس يصدقوا بهذا الكلام، يصدقوا ما يصدقوا. قال عجيب إنه أحسن أن نكون مع القوي ولا نكون مع الضعيف، ما رأيت أثره. هذه يسمونها زلزلة. هذا حرب إعلامي يسمى. أي يسمى؟ حرب إعلامي. يسوي الأخبار بأن فلان، بأن الفرقة الفلانية أو الدولة الفلانية مهزومة كذا كذا كذا، مهزوم كذا كذا، وما صحيح. فعوام الناس مثل نحن ورباعتنا كل ما يأتي إلينا ننشره ونخبر به، ما صحيح؟
والرسول صلى الله عليه وسلم يقول كفى بالمرء إثما أن يحدث بكل ما سمع. كفى بالمرء إثما أن يحدث بكل ما سمع. هذا خطر بعد الخطر. شوف رب العزة حذر المؤمنين من المنافقين أن هذه حالتهم، وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ينبغي للعاقل أن يرد هذه المسائل خاصة التي تختص بالسياسة، تختص بالقتل، تختص بهذه الأشياء الكبيرة، إلى من يردها؟ إلى العاقل، إلى العالم. يقول له مو رأيك في الموضوع الفلاني تتكلم فيه، كيف أنت تشوف؟ أنا بقول لك الطريقة كذا، الطريقة السليمة كذا، ما صحيح؟ أنت محاسب على ما تتكلم فيه، وتحاسب على نواياك، وتحاسب على ما تقول لغيرك، ما صحيح؟ ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. الآن سمعت أخبار كثيرة الناس يتصلوا بي، يأتي واحد هيكتب حديث ينسب على الرسول صلى الله عليه وسلم، أو جملة من الجمل ينسبها على الرسول صلى الله عليه وسلم. بعدين ما يسوي؟ أينشر هذا الحديث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى 4 ركعات في يوم غفر الله له ذنوب 50 سنة. كنا نبغى هذه، كنا نبغى، ما حد ما يبغى هذه. إذا سوى شيء الفلاني وينشر وتوقر، وإذا ما نشر بس كذا. هذا عوام الناس الله يهديهم جاتهم هذه الرسالة في الهواتف، جو ينشرها. أنت يا أخي العزيز قبل سنة، هل هذا حديث ثبت عن رسول الله؟ كيف تكذب على رسول الله؟ أنت إذا كذبت على رسول الله النار، خطر واجد. هي النومك وين العقل؟ قال يقول لك ثقيلة على محملها. ايش معنى ثقيلة على محملها؟ يقول هذا كاتب قبل براسل لي الذنب عليه هو، وانت تك ساعدته ولا ما ساعدته؟ وإذا نشرت أخبار عن واحد من الصالحين في البلد، في الدولة، واحد صالح قائم بالواجب، ونشرت عنه قضية فيها تقول على أنها فيها تنزيل لسمعته أو فيها عار، كيف تكون النتيجة؟ يقول كل مسلم ما تكلم، ما تدخل في الأشياء، أعوذ بالله، ما أشارك لأني ما أعرف الحقيقة، علينا نعرف الحقيقة. لا، تكون كل المجالس وكل الهواتف كلها ترسل عن الموضوع كنا عيد. هذا خطر ولا ما خطر؟ في خطر ولا ما في خطر؟ في هذا الخطر. العلماء قالوا لو امرأة بنت ما متزوجة حملت بدون زوج، لا يجوز لمسلم أن يقول بأنها زنت فلانة إلا إذا اعترفت أو شهد الشهود. عن إيش؟ فربما تكون مغصوبة، ممكن ولا ما ممكن؟ ممكن مخدوعة، ممكن مسقاية أدوية حتى تغيب حاسيتها بعد حملت، ممكن ولا ما ممكن؟ اشكل فنك يا أنت، اشكل فنك. فهذا النقطة مهمة جدا. كأن القرآن ينزل الآن في الوقت الحاضر ويخبرنا عن خطر المنافقين، وصارت الدنيا تدور مرة ثانية. بعدين رب العزة قال ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. لولا فضل الله علينا ورحمته بنا بإنزال القرآن وبعثة محمد صلى الله عليه وسلم لهلكنا. لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. صحيح؟ أخبركم عن قصة تعرفوا بها فضل الإسلام. هذا الشباب وهم مسافرين خارج السلطنة لا يعرفون قدر النعمة التي هم فيها من نعمة الإسلام والأمن والأمان غير خرجوا خارج السلطنة. فتشوفوا الغرائب والعجائب، تعرفوا قيمة الإسلام كيف. أخبركم عن قصة واحد كافر مشرك قطاع طريق، وأول كان قطاع الطرق نادر، دولة يوصف فيها 2 ولا 3، وقطاع الطرق والقاتلين مثل السباع موجودين في كل مكان. ما صحيح؟ يسأل واحد من أصدقائه أخبرني عن أسعد يوم عندك،
في شبابك؟ يعني إيش أسعد يوم، إيش أحلى يوم عندك في شبابك؟ قال أسعد يوم عندي في شبابي خارج، يقول بناقتي في الشيخ، ونزلت في مكان يسميوه يعني البدو، يسميوه ايش يسميوه البدو؟ يعني ناس ساكنين، حظيرة، ناس ساكنين. وجدت امرأة ورجل وعندهم أغنام يرعونها، فتقربت إليهما فنزلت تحت شجرة، فجاءني الرجل فقال ماذا تريد يا أخي العزيز؟ قلت له متسول، أبروق، أكلت بطني، جيعان. يقول فأعطاني الطعام الذي عنده، فتناومت تحت الشجرة وراقبتهما حتى نام الرجل. نام الرجل ظهيره تحت الشجرة، فجئت إليه على جازيه بدل ذاك ما أعطنا إياه. ايش سوابه؟ قال وضعت سيفي في صدري فضغطت عليه حتى خرج من ظهري. هذا الجزاء. فارتاعت المرأة فقلت لها لا ترتاعي، أنا أحسن عنا. فسقت المرأة فعرست بها وأخذت الغنم. هذا أسعد يوم عندي. شوف كيف في الإسلام، كيف سوى الإسلام بالناس. ايش سوى الإسلام بالناس؟ هذا سوى الإسلام بالناس. رب العزة يقول في القرآن الكريم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. شوف الفرق يعني، ما صحيح؟ ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. بعدين خرج من الآية، ايش الآية وبعدها؟ وقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. سمعوا كيف صيغة الكلام. فقاتل في سبيل الله، هذه واضحة. الله تعالى يأمر الرسول صلى الله عليه وسلم بالقتال في الجهاد في سبيل الله. لكن ايش معنى لا تكلف إلا نفسك؟ لا تكلف إلا نفسك. هذا الخطاب، هذا التعبير قسم من أقسام الخطاب الذي هو متقول يعني يؤيد الغير، معنى يحرض الغير. فالله تعالى يقول حر الرسول صلى الله عليه وسلم قاتل ولو بنفسك، أنت ما كان غير نفسك، قاتل نفسك ولو لم يكن معك أحد، ولو خذلك المنافقون فعلوا، قاتل نفسك. ما يقول أبو بكر لما ارتد المسلمون والعياذ بالله بعد موت الرسول صلى الله عليه وسلم وشاور بعض الصحابة واعترض عليه وقال المسلمون ضعيفين وكذا اعترض، قال لو ما حد بياي يقاتلها قاتل بنفسي، ما يرد بشيء. لا تكلف إلا نفسك، إلا عمل نفسك. لكن وحرض المؤمنين على القتال، وحرض المؤمنين على القتال. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا. عسى هذه العلماء يقولوا عسى واجبة. ايش معنى واجبة؟ معنى رب العزة إذا قال عسى في الشيء الفلاني معنى يتم. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا قوة وأشد تنكيلا أي تعذيبا من الكفار للمسلمين. واضح؟ بعدين قال مسألة كأن القرآن تو ينزل علينا تو. من يشفع شفاعة حسنة يكون له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكون له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. من يشفع شفاعة حسنة يكون له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكون له كفل منها. ايش معنى من يشفع شفاعة حسنة؟ معنى من يشفع شفاعة سيئة؟ كأن القرآن يتكلم الآن يقول جاء الحديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم أن الذي يشفع
يشفع في إسقاط حد من حدود الله فهو في إيش يكون؟ يكون هو في غضب الله عز وجل. والذي يشفع في إسقاط حق من حقوق ونصر الظالم فهو بريء من ذمة الله تعالى والعياذ بالله. فأي إنسان يتشفع ويتوسط حال إنسان غير صالح كسكران كزاني كسارق كمعتدي كظالم يتوسط له حتى ينجو، ايش يكون هذا؟ في غضب الله والعياذ بالله. فلك نصيب من ذلك من الإثم. وإذا تشفعتها واحد صالح تتوسط له وظيفة، تتوسط له يبنى له بيت، تتوسط له يساعد فقير، هذا إليك أجر أم إليك أجر؟ إليك أجر، لك نصيب من الأجر أيضا. واضح؟ لعن الله الراشي والمرتشي والرائش. لعن الله الراشي ويعطي فلوس، والمرتشي من ويعطي فلوس، والرائش الواسطة المتوسط ويتشفع. أي شيء لا يجوز لا تتدخل فيه. ما تقول أخوي وولد عمي وقريبي وباكر يساعدني وأنا أساعده. في الظلم لا تتعاون أبدا لأي وجه كان. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وكم لقينا من المشاكل يمكننا في العمل من هذه القضية. كم لقينا من المشاكل ناس محترمين ويجي يتوسطوا حال زانيات، حال الساق، حال شرابين خمور، حال قحمين بيوت، وهذا رحموه وهذا قريبنا وفضيحة علينا وعار علينا. ما عار عليكم رب العزة أوجب عليه حدودا وعقوبة. كيف تتعرضوا وتتقاروا؟ لكن من تكلم يقول إذا ما تعاوننا اليوم معهم لكن ما يتعاونوا معنا. صحيح ولا صحيح؟ مسألة خطيرة. زهنا فائدة لغوية، اسمعوا: من يشفع شفاعة حسنة يكون له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكون له كفل منها. ما الفرق ما بين النصيب والكفل؟ لا فرق في المعنى، وإنما يعتبر هذا تفنن في العبارة. ايش يسميه أهل اللغة؟ تفنن في العبارة. شوف في سورة يونس: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومنهم من يستمعون إليك، ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. بعدين قال: ومنهم من ينظر إليك. كيف هنا تقول يستمعون وهنا تقول ينظر؟ ما قلت ينظرون. ولا هو العبارة ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. مسميها العلماء تفنن في العبارة. تفنن في العبارة. زين. أخيرا: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها وردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. هذا آخر درس. وإذا حييتم بتحية وقيل لكم السلام عليكم فحيوا مسلم بإيش؟ بأفضل منها. السلام عليكم ورحمة الله، أو عليكم السلام ورحمة الله، أو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أو ردوها وعليكم السلام. هذه تحية من؟ تحية المسلمين في الدنيا، وتحيتهم في الجنة. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم. تحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. زين. هنا سؤال: هذه التحية هل تهدى كل إنسان أو خاصة بالمسلم؟ الجواب: خاصة بالمسلم، لأن فيها دعاء بالسلامة والرحمة والحفظ، وأنت لا يجوز لك أن تدعو لظالم بالحفظ، ما يجوز. إذا دعوت لظالم بالنصر أو الحفظ فقد أحببت أن يعصى الله في أرضك والعياذ بالله. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لا تبدأوا اليهود والنصارى بالسلام، لا تبدأوهم بالسلام. زين. وإذا سلم علينا يا رسول الله قال: السلام عليكم، قل وعليكم بس. واضح؟ زين. جماعة جايين
جماعة جيت أنت وسلمت قلت السلام عليكم، هل عليهم يردوا كلهم السلام؟ لا، ولو رد واحد منهم كافي، لو رد واحد منهم كافي. ونحن لو جينا مجموعة وسلم واحد منا طاح الواجب عنا، أيضا مسلمين. واضح؟ السلام واجب عند دخول بيت الغير، هذا ما في خلاف. إذا جيت تدخل بيت غيرك كان أخوك ولا حد من أي إنسان مهم، يعني من غير بيتك، إيش عليك تسوي؟ تستأذن بعدين تسلم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأذنوا وتسلموا على أهلها. لازم، الإمام القطب الله يرحمه يقول إنه لازم. فإذا تركه الإنسان، إذا ترك التسليم الإنسان في هذا الموقف استهتارا فقد كفر، لأن رب العزة ذكر في القرآن الكريم، ما في كلام، ما في خلاف. بعض الناس تقول الفيديو ما يقول السلام عليكم، بس يستأذن، وربما ما يستأذن، هود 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 داخل على البيت، كيف حالكم؟ خير، صباح الخير، ما تكلم عن دق القيام. ايش الكلام؟ هذا شيء شرعه الله، تستأذن بعدين تدخل. أنت يا أخي الكريم تدخل بيت أخاك، بيت أخيك المسلم، ربما جالس يقبل زوجته، ربما تكون زوجته عارية، ربما تكون خارج المطبخ ما مستترة، ربما جالسة ترضع ولدها، أنت تخش فيها كذا، يجوز؟ يجوز؟ ما يجوز. كم من المواقف رأيتها بنفسي مع بعض الناس، جهل فيهم جهل، مسكينة تصرخ عليه. كنت أنا في السيارة، نزل من السيارة جاء داخل البيت لكن خاصة تنهم عليه راعية البيت أنك وقف ما في كلمة في راسي مطبخ ياسر. ايش الداعي على كذا؟ ما الداعي على هذا؟ هذا جهل، ما يجوز، حرام. زين. كذلك نحن في الوقت الحاضر خاطف أنا في سيارة ولا خاطف في طريق بعيد، وأشوف أصحابي هناك ولا من أصحابي أريد أسلم عليه ما يسمعني، ايش أسوي؟ أرفع يدي، السلام عليكم. هو يفهم مني أنا أسلم عليه ويرفع يدي ويقول وعليكم السلام، لكن أسلم عليه بيدي بدون السلام عليكم لا، خطأ. السلام بدون السلام عليكم باليد سلام النصارى، كذا سلام النصارى بدون السلام عليكم باليد، وكذا سلام اليهود. لما تسلم على الناس وكنت عارف أنك تسلم عليه ايش يسوي؟ يقول السلام عليكم حتى يوم ما يسمعك، وهو يرفع يديه ويقول وعليكم السلام. واضح؟ وإذا هرب؟ لو هرب ما سلام، ما يعتبر سلام، لا سلام حق السيارات. واحد يقول لك يسلم عليك فلان، واحد يقول لك يسلم عليك فلان، ايش هتقول له؟ الله يسلمه بالخير، الله يسلمه بالخير، عليك وعليه السلام، عليك وعليه السلام. جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله إن أبي يسلم عليك، قال عليك وعلى أبيك السلام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعائشة إن جبريل يقرئك السلام، قالت عليك وعليه السلام. واضح؟ بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. سبحانك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اغفر لنا صلى الله على نبينا محمد. بارك الله فيكم. السلام عليكم.